شاء الله تكونوا بخير. صباحو، كيف الحال؟ ان شاء الله تكونوا بخير. Ça va الحمد لله. Alors شحال نقول لكم، لحقوني بزاف des questions وحندير لكم questions réponses، نريبوندي لكم عليهم. كاين بزاف منهم حابين يجوا للترك وحابين يعرفوا comment ça se passe وكيفاش راهي الحاله و est-ce que PCR، vaccin، Covid، هاد العفايس كامل. حندير لكم ask me بعدا ونريبوندي على les questions تاعكم هكا باش يكونوا. فيما يخص les voyages، est-ce que حيغلقوا، est-ce que حيفتحوا، ما عنديش معلومة هكا confirmée. هم يهضروا، كاين اشاعات بزاف، mais rien حاجة ما officielle. وفيما يخص les voyages للترك، لما حابين يجيو، انايا ننصحكم انكم تاخذوا des voyages organisés. علاش؟ parce que يسقاموا لكم moins cher كل تشرو billet وحده. Voilà، donc على بالي غربي ترافلز عندها des voyages organisés، بصح ما بيش بقاو لها les places ou pas، parce que la dernière fois le groupe الاول كان complet، mais دوكا ما على باليش، عندها deuxième groupe mais ما على باليش راهو complet ولا لا لا. Mais خلي غربي ترافلز غنية عن التعريف، donc بلا ما نعرفها لكم، الله يبارك عليها. Et les voyages اللي تورغانيزيهم بزاف، j'espère ان شاء الله يا ربي يصحوا لكم les places، الناس راهم vraiment intéressés، parce que voilà، les groupes تمتم تعمروا. Et هم ليك انستغرام تاعها، les voyages تاعها بالطبع، vraiment بالطبع، que ce soit les hôtels، que ce soit les excursions، tout. Voilà، هذه حاجة فرغ منها. نديرو في تيك توك بصح private، يعني just a family and a crush. No judgmental person, no judgmental people, just close, just for fun and yeah. Like 5. C'est nul. وش من واحد؟ Sushi, sushi, sushi. I like, I like sushi, sushi, sushi. هو ال outfit. Sushi, sushi, sushi. I like, I like sushi, sushi, sushi. هو ال outfit. Sushi, sushi, sushi. I like, I like sushi, sushi, sushi. هو ال outfit ابيض جد قاحرني. Voilà، تلقاحينا في تيك توك. وفضحوني على التقاشر، toujours تقاشر colorful for my personality، ما يبانوش صح. شوف ما باعش، ها مش تقشير سوشي. Alors نوريكم l'endroit هذا شحال شباب، تاع تاخذوا فيه breakfast، الله الله، مع l'équipe. وشنو واش راك تحكي؟ وش شكون هذا؟ واش كشطحه؟ عطينا وحده، اسمعي، خطينا كوثر. هاي ça fait longtemps، واش راكي؟ صحة لاباس؟ الحمد لله. تشيك تشيك زين، هيا خلاص، رفدوا يديكم طوابله، رفدوا زين، هيا خلاص. واش كشطحه؟ نوريكم l'endroit هذا شحال شباب، تاع تاخذوا فيه breakfast، الله الله، مع l'équipe. وشنو واش راك تحكي؟ وش شكون هذا؟ واش كشطحه؟ عطينا وحده، اسمعي، خطينا كوثر. هاي ça fait longtemps، واش راكي؟ صحة لاباس؟ الحمد لله. تشيك تشيك زين، هيا خلاص، رفدوا يديكم طوابله، رفدوا les mains en l'air. عمر عمر، les mains en l'air، دير يديك في السما. تصور. يديك في السما، يدك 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 في السما. Voilà، c'est bon، جدي طلع يديك، that's it. صحيت اكيد. كوثر، ايه شرحي لنا هذا وشنو؟ ساكن دارو. كان ساكن شكون هنا؟ اتاتورك. اتاتورك. دارو منا le palais تاعو يديروا فيه العراس، les riches، les familles. Voilà، bon، اللي محبين يديروا الحاجة. عرسي ان شاء الله نديرو هناك كاع مع Bien sûr، يعطيك الصحة. لازم تبوجي غير هكا، شوفي. أربعة. طلعي طلعي لفوق، زيدي طلعي طلعي، حيزق عليك باش ما هاك هاك، امورك امورك ميرا، مدي له امورك، مدي له امورك. طلعي، انا شكي خايفة، طلعي. ميرا، مدي له. هيا. Hop. Hop. بنت انا درت قطعه عليك. اسمع عطيني زوج فاخر. امورك امورك اميره مدي له امورك مدي له امورك. انا تبي خايفة. ميرا مدي له. هيا هيا. شوفوا بلي حنا نساء on est courageuses على الرجال. Yes. الرجال راحوا قال لك ما نديروش نديرو zipline خوافين، وحنا راح نديرو zipline، نديرو parcours كامل. قلت لهم حنا نساء on est زلجو. Voilà. الرجال قال لك نوري لهم الرجال قال لك نروحوا نديرو ال shopping ال shopping. لا لا وحنا اللي تعاكسنا. Donc جينا نديرو Imaginez تقطع بينا الحبل. فوني لازم activité واعرة. Donc شنو حنديرو؟ حنطلعو بعد ما حنزرزحو في هذاك الخيط للجهة اللي منيك. هاي ليك حنمشيو هكذا كاع هاد ال parcours نمشيو كاع ومن بعد نروحو نديرو نترسحو لهيك زرق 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 حتى لتحت. برافو سهام. روحي بركتي اكبر مغامرة في حياتي. سهام ما قطعي ما قطعي ما قطعي. خذي لا هكذا. تحتك شوفي تحتك تحتك غابه. ما تكونسونطيش بزاف مع الفيدا، شوفي في الحبل. صعاب الحالة l'équipe، انا بدينا نتعنكشوا bien. احكي لنا على هذه اللي فوقنا، c'est une autre étape واقيلا. هي تخطي فيها يا ودي، بدات صعاب صح حاله كان يتصبش تا خير هكذا. حكوا لي حط بالي نمشي فيها ما باش كيشني فيلمي كوثر. الله واعر عليكي ما خصني حتى با بلا ما نشد منها. هيا ومن بعد هاي قالت لي كوثر شنو هادي؟ Mood Game. Mood Game ماشي Squid Game هذيك. نمشوا فوق طابونات. روحي لي حق الاخر يموت قال لك اجري. هذه لازم ندير لنا الاغنية تاع كوكونا. شيكي كنجنا اني جيت اني جيت اجري. زدق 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 زدق. تليفون سمحوا لنا. Alors هاني هابطة 1 2. والله غير franchement اميره c'est la première fois نشوفها. شتو هذوك العباد اللي تلاقوا بهم خطره في حياتكم وتحسوا شغل تعرفوهم depuis longtemps شغل comme si.